قيل: يا إمام، ما الدليل على وحدانية الله؟ فأجاب الإمام جوابا عجيبا، لم ينظر إلى السماء وارتفاعها ولا إلى الأرض واتساعها، لم ينظر إلى الأفلاك ومدارها، لم ينظر إلى الجبال ورسوخها، لم ينظر إلى البحار وأمواجها، لم ينظر إلى ذلك كله. قيل: يا إمام، ما الدليل على وحدانية الله؟ قال: الدليل على وحدانية الله ورقة التوت. الله أكبر! كيف ورقة التوت هي دليل على وحدانية الله؟ قال: تأكلها الشاة فتخرجها لبنا نديا، وتأكلها الغزالة فتخرجها مسكا نقيا، وتأكلها النحلة فتخرجها عسلا شهيا، وتأكلها الدودة فتخرجها حريرا طريا. مسكا نقيا ولبنا نديا وعسلا شهيا وحريرا طريا، المادة واحدة والصنعة مختلفة، فمن الصانع؟ الله، إنه الله. انظر إلى الشجرة ذات الغصون النضرة، كيف نمت من حبة وكيف صارت شجرة. ابحث وقل: من ذا الذي يخرج منها الثمرة؟ ثم انظر إلى الشمس التي جذوتها مستعرة، فيها ضياء وبها حرارة منتشرة. ابحث وقل: من ذا الذي يخرج منها الثمرة؟ ذاك هو الله الذي أنعمه منهمرة، ذو حكمة بالغة وقدرة مقتدرة. لله في الآفاق آيات لعل أقلها هو ما إليه هداك، ولعل ما في النفس من آياته عجب عجاب لو ترى عيناك. والكون مشحون بأسراره إذا حاولت تفسيرا لها أعياك. سل الوليد من أبكاه، سل الثعبان من أحياه، والسم يملأ فاه. الشهد من حلاه، اللبن من بين فرث ودم من صفاه. الهواء تحسه الأيدي ولا تراه، من أخفاه. النبت في الصحراء من أرباه، البدر من أتمه وأسراه. الجبل من أرساه، الصخر من فجر منه المياه. الليل من حاك دجاه، الصبح من أسفره وصاغ ضحاه. الأعمى من قاد خطاه، الطير في جو السماء من أمسكه ورعاه. في أوكاره من غذاه ونماه. الظالم من يمهله، الجبار من يقسمه، العاصي من يستره، المنافق من يفضحه. الضال من يهديه، الحيران من يرشده، الجائع من يطعمه، الظمآن من يسقيه، العاري من يكسوه، المضطر من يجيبه، الملهوف من يغيثه، الملهوف من يغيثه، الملهوف من يغيثه، المضطر من يجيبه. أنت يا ابن التراب، من خلقك؟ من شق سمعك وبصرك؟ من سواك فعدلك؟ إنه الله، إنه الله.